المحمية المعمارية التاريخية نسابر شبه جزيرة في البحر الأسود، مدينة قديمة ذات وجه عصري، معلم ذو أهمية عالمية يحظى بحماية اليونسكو. هذه هي مدينة نسابر، مركز حضاري نجد فيه طبقات حضارية متعددة. فأول من استوطن شبه الجزيرة هم التراقيون، وذلك في أواخر الألف الثانية قبل الميلاد. إنهم سموا مستوطنتهم ميسامبريا، وتبعهم اليونانيون في القرن السادس قبل الميلاد، والرومان بعد ذلك ب4 قرون. وكانت للمدينة مرفأان يضفيان لها أهمية تجارية بالغة. كانت لها طوال العصور القديمة علاقات جيدة مع المدن المتجاورة على سواحل البحر الأسود وبحر إيجة والبحر الأبيض المتوسط. متحف الآثار في المدينة يحوي عدداً كبيراً من المعروضات التي تشهد بثراء الحياة الاقتصادية والثقافية والروحية خلال تلك الحقبة. ففي القاعة الأولى نجد كتابة هي عبارة عن مرسوم أعد تكريماً لزعيم تراقي، والقاعة المجاورة خصصت للتأثيرات اليونانية، حيث تحوي عدداً كبيراً من المراسيم التي تكرم شخصيات بارزة، فضلاً عن ألواح نذرية من الرخام توثق الحياة الإدارية في ميسامبريا، ومنحوتات متعلقة بأداء مختلف الطقوس تشهد بثراء الحياة الروحية لسكان ميسامبريا. إن مجيء الرومان لم يقطع ازدهار المدينة، بل إنها واصلت نشاطها التجاري وسك النقود وتطوير الحرف المحلية. وبعد تقسيم الإمبراطورية الرومانية ازداد دور ميسامبريا، إذ تعززت علاقتها مع العاصمة البيزنطية، وتم تشييد حصون منيعة وبازيليكات مسيحية. إن القواعد والأعمدة والتيجان الرخامية هي عناصر من الزينة التشكيلية الداخلية للمباني العائدة إلى تلك الحقبة. هذه المعالم الحضارية التي نشأت نتيجة تداخل التأثيرات التراقية واليونانية والرومانية حولت مدينة نسابر إلى كنز من الآثار. خلال القرون الوسطى حور السكان اسم المدينة إلى ميسامبريا، كانت تقع إما في أيدي البيزنطيين أو في أيدي البلغار. وتشهد الكنائس العائدة إلى القرون الوسطى بأن المدينة تحولت إلى أحد أهم مراكز المسيحية الشرقية، كما تطورت الحرف الفنية تطوراً ملحوظاً. فقد ترك كثير من النحاتين والرسامين وصانعي الفخار والخزف أعمالهم الرائعة شاهداً على عصرهم. وفي هذه الأعمال فإن الأناقة والخاصة بالعصور القديمة تمتزج من جلال الإمبراطورية وتستوحي الروحانية المسيحية. كان عدد الكنائس يزداد إلى أن بلغ 40 كنيسة، و26 منها لا تزال قائمة. في القاعة الرابعة للمتحف نجد مجموعة غنية من الأيقونات، فالسيدة مريم أم المسيح، والمسيح الضابط الكل، وولادة المسيح، كلها نماذج رائعة للإيقونستاس. عرش للأسقف وما يسمى ببوابة ملكية تشهدان بأن الدين لم يكن أبداً بعيداً عن الرونق والفخامة. في الساحة الرئيسية للبلدة القديمة تنتصب أنقاض بازيليكا ثلاثية الأبهاء، وهي كنيسة القديسة صوفيا. كانت هذه الكنيسة جزءاً من مقر مطران نسابر ابتداءً من القرن السادس، وكان جدرانها في تلك الحقبة مغطاة بالخرسانة وتزهو بالرسومات. أما اليوم في المطرانية القديمة كما يطلق عليها هي أثر معماري ومكان مفضل لدى السياح لالتقاط الصور، وهي حقبة المملكة البلغارية الثانية التي نشرت خلالها المدرسة المعمارية الفنية التي نشأت في العاصمة ترنوفو تأثيرها في كل أنحاء البلاد. لا يتميز مظهره بكثرة عناصر الزينة، لكنه يتميز في نفس الوقت بإيلاء الاهتمام اللائق لترتيب وتزيين الداخل. اليوم تحظى المدينة بإعجاب السياح القادمين من كل أنحاء العالم.
الذين يعيدون اكتشاف مدينة نسابر على خارطة السياحة التاريخية والثقافية. ولكثرة روعة معالمه الأثرية العائدة إلى عدة حقب تاريخية، أدرجت مدينة نسابر القديمة في قائمة التراث الثقافي العالمي لليونسكو.